السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بفيديو جديد. كما راكم تشوفوا الحمام راهو مرون ومخلط الحالة والسلعه كامل فوق بعضها. قلت اليوم نوض نشط روحي ونقي، وحبيت نشارك معكم هذا الروتين باش نتوما تاني تتنشطوا معايا. هيا بسم الله على بركة الله نخدموا مع بعضنا. هنا كنت فرغت déjà les étagères، نيتواييتو وعاود رجعت الحوايج في بعضها. انا عندي beaucoup beaucoup de produits اللي طيشتو هذا نستعملهم، استعمل حوايج تاع ديما. et voilà، هنا كي كملتو دخلت la cabine de douche ونيتوايت الحيوط، القزاز، surtout القزاز. عندي مشكلة مع القزاز، هذا يدخل لي بزاف les taches، يعني كل يوم نغسلو. et surtout ال calcaire. لكن عندكم des astuces خليهم لي البنات en commentaire، اللي عندهم des astuces تاع باش ال calcaire ما يبقاش بزاف، malgré كل يوم نقي، mais voilà. D'ailleurs, merci beaucoup pour les commentaires les زوينين كيما نتوما. Merci beaucoup على la famille قاعد تكبر، العائلة تكبر، الحمد لله. ميرسي على المشاركة تاعكم و j'espère نكون عند حسن ظنكم ونقول لكم مرحبا بكم. انا راني كملت غسلت la cabine de douche ودركا قاعد نمسح نشف باه ما يبقاوش les traces. و vraiment باش وصلت la partie هادي البنات، يعني la vidéo راهي rapide، راني قصيت حوايجي et tout، mais باش وصلت كنت vraiment مع السخانه et tout، il fait chaud، و surtout انا la salle de bain تاعي ما فيهاش طاقه، donc ما نحكي لكمش la partie هذه كنت déjà très très fatiguée. Mais معليش، قلت معليش ندير لكم الفيديو هذا ونشوف، parce que الناس بزاف دومونداو لي نوريهم الدار. Voilà، هنا كيما كانت الدار. وشوفوا هذا ال produit امير يا البنات، شكون ما يعرفوش امير؟ هذا ال produit blanc تاع dalle de sol، شحال ريحته مليحة تهبل. المهم لكن وصلت حتى هنا، ما تنسونيش ب like واشتراك و commentaire مليح. وهنا شوفوا le résultat كي كملت ال nettoyage كامل. هنا مازلت ما كنتش حطيت les tapis، donc voilà. هنا البنات فوق la salle de bain راح ندير plutôt sur la machine à laver، قلت ندير une plante. Donc تبعوني prochainement، راح نشري une plante pour la salle de bain ونزيد quelques décorations. راني بشوية بشوية حتى نكملها، وراح نزيد تاني quelques rangements في le meuble هذا. نقول لكم à très bientôt pour une nouvelle vidéo. سلام.